إذن 34 لصالح الاستقلال الجنسية، صوت ملغى وصوت لا. إذن هذه الأمور أخرى وهذه المولودية الفدية. إذا صفق المنخرطون والحاضرون بالجمع العام العادي لنادي المولودية الوجدية على خالد بن سارية رئيسا جديدا للنادي خلفا لمحمد الحمامي الذي سير المكتب لمدة 12 سنة. وترشح خالد بن سارية للرئاسة دون منافس بعد أن أعلن المحامي محمد بالهاشمي سحب ترشيحه من داخل القاعة ليرسم علامة استفهام كبرى على كثير من الوجوه باستثناء الذين كانوا قد اطلعوا على ما تم إعداده في الكواليس. تابعوا محمد بالهاشمي في إعلانه. مصلحة الفريق المولودية الوجدية واحترام جميع المنخرطين كنصرح بأنني أسحب ترشيحي لرئاسة المولودية إذا كان السيد الرئيس الجديد إن شاء الله إذا كان أو إذا باش يكون هو الممثل الوحيد للترشيح. فعلا تم السحب وفسح المجال واسعا لخالد بن سارية النائب الأول السابق لمحمد الحمامي ليربح رهان الرئاسة، وبهذا يتم وضع حد نتمنى أن يكون دائما لسنوات من الخلافات والصراعات. وكانت المناسبة أيضا سانحة لمحمد الحمامي لتوضيح كثير من الأمور من منظوره واقتناعه. تابعوا تدخله. نشوفوا احنا كان انه الحمامي تعاير كونوا 12 عام في المولودية وما دار والو. كنا غادي التاريخ يبين لنا بانه لاحقا غادي يبين لنا بانه كان ماشي مشكل. دونك ما تبقى نديرو مي جو في دير اون شوز. وراه الفريق طلعنا به بعد 4 سنين طلعنا به كونا فريق. واش لاحظنا مشاكل. في الاول الفريق بقى يتضرب من داخلي، من بعد الناس تعلموا بقى يضربوا الفريق من محيطه. اليوم قد تؤدى اموال طائله باش الفريق يحسب. والغريب في الامر هو انه بعض الاحيان كان كاع الناس اللي يقولوا بانهم تابعين لهذه المدينه ويعز عليهم وشراو حكام باش حكام heureusement que ces arbitres n'existent plus sur la scène. Aussi, je me suis placé, Islah Kayafa, ou qui se sont vus suspendre à plusieurs reprises, c'est une bonne chose. ولكن وجدة والمولودية وحنا كلينا ندق بحال اللي حنا اللي درنا لهم النتائج وربحنا النتائج كانت مقصودة والناس تصرفوا فيها باش يوصلوا للفريق العالمي. الهدف مور داكشي هو الاستيلاء على الفريق ليس الا. خص يعرف الخاص والعام بانه كل شيء نادى بانه الحمامي يمشي. ما نهضرش على الصحافه اكسيتيرا شغلهم هذا. كاين اللي يدير الاثاره وكاين اللي ما يعرفش القوانين شغلو. وراه الحمامي ما يكلوش il ne peut pas démissionner parce qu'il a terminé son mandat. Il va jusqu'au bout. Il termine son mandat. والحمامي خصكم تعرفوا il n'a pas présenté de candidature. Parce que les candidatures les présentables مشاو للجامعة. سي إصلاح كيعرف بلي الحمامي n'a jamais présenté sa candidature. Alors c'est clair. J'en ai eu jusqu'au bout. بزاف. خليونا نكملوا غير السنة. جا عندي السي بي وي الله يخلف عليه وهنا مع المنبر كنشكرو لأنه لقيناه دعامة أساسية في الوقت اللي الفريق كان في حاجة ماسة إلى ذلك. واخاك أنا كنعرف بلي السي بي وي مشاو له قالوا علاش تعاون المولودية؟ علاش تعاون الحمامي؟ وحنا قلنا لكم خلونا غير نكملوا الموسم الرياضي ديالنا ونمشيو. وكذلك كان حنا جينا باش pour présenter nos rapports, pour présenter nos comptes et on va disparaître sans problème. أنا كنعرف سبحان الله on le dit souvent كيقول لك personne n'est prophète en son pays soit ولكن غادي نعاود لكم واحد قصة صغيرة ما غاديش شي حاجة يكون سي فاسيل فيري أول ما جا لوجدة
زياره ديال سيدنا الله ينصر مازال ما فتحتش رجلو في التدريس باش يعرضوا الناس معروفين ما عادش نسميهم راسكو الشارع اللي كيعرفوا قالوا له وهذاك السي الحامي راه ماشي في يدو داتو نتا هذاك بيرو فيدرالي اكسيتيرا عرفتوا شنو قال لهم السي فاسيكاني باسكو لا بروميير ريونيون حيت لي وقال لي هادشي انا الا كنت في بيرو فيدرال سي باسكو on m'a demandé de présenter un CV. Et de deux, des gens sur lesquels on n'a pas un maximum d'informations. وخلينا نعلم واش في يدي ولا ما في يدي، واش خليو يدير غير عام في هذا المكتب الجامعي ويبان خدمتي ولا ما تبانش. هذه وحده. هو بزاف. حنا كل عام خرج لنا قلوب. كل عام ناكلو الدق بزاف. أنا والسي الشاوي كاع في هذه القضية لو موندا الأول قلت لهم اللي يطلع الفرقة يطلع. أنا في ديسمبر باسكو مافي بوسي هذا البريزيدون. دوزيام موندا قلت لهم اللي يقدر يستمر بهذا الفريق اون بروميير ديفيزيون يطلع. والناس اللي كانوا معايا وراه هنا السي خالد بوساريا كيشوف فيا والسي الشاوي كذلك، ولكن ولا أحد بيرسون n'a bougé depuis février. Mais dans la rue, dans les cafés, tout le monde critique. بغيت اندروت نقول لكم بانه بغض النظر على هذه المشاكل جبنا في لو بلون ماتيريال ان سارتان نومبر دو شوز للمولوديه خليناهم باسكو ملي خدينا المولوديه حنا ما عندنا والو. خدينا اون بوتيت ليسونس، اون ليسونس دو كلوب دون اسوسياسيون دالكول، اون بوتيت ليسونس ان بابي سي تو. كيس كون ابورتي جبنا ان تيران دان نكتار في الروك اللي سوا تمام كلشي كيعرف شحال القيمه ديال الارض ولا شحال كتسوى في المكان اللي كان شاريه. جبنا هكتار من نجد، جبنا سونت فورماسيون اللي حتى نادي دوزيام ديفيزيون ما عطاتو الجامعه سونت دو فورماسيون بيه بارضو يلا ايكيبي والفايت غازولي انسيسامون. سي ان سونت دو فورماسيون دو 3 مليار. جبنا اوتوكار دو لوكس، المولوديه كانت عندها حتى طوموبيل ما عندهاش. جبنا ان فيهيكول يوتيليتير يقيم واش جبنا. طبعا كان خصنا دعم اكثر، ما جاش الدعم بالعكس ما جاش. الناس مشات للسلطات ماشي للسلطه، السلطه والجماعات المحليه والرؤساء وتغيرت الامور تبدلت على راسنا العاقل. ماشي معقول انه فريق ديال الجهه الناس مسؤولين على اكبر مستوى. ما غاديش نقول لكم هذا السر ولكن الكثير منكم كيعرفوا باش وصلوا دوك الفلوس راه كانت تدخلات كبيره على مستوى كبير. والناس اللي دخلوا قالوا لنا خليونا نحكموا في الظل ما نجبدوش بها. 250 مليون بدايه الامر كانت 350 مليون حتى ولينا 250 مليون، وفي التالي بقاو فلوس ديال الجامعه يتفرقوا في دور المسؤولين ديال الانديه. ماشي معقول. انا ماشي ضد الاتحاد الرياضي الاسلامي مرحبا، ولكن يعطيو الاتحاد الرياضي الاسلامي اكثر من اللي خصو يعطى قليل عليه. ولكن حنا خليونا غير حق، خليونا فلوسنا. حنا نموذج على المستوى ديال المحاسبه، حنا نموذج على المستوى ديال النصوص. حتى واحد ما يعلمنا شي حاجه، ولكن خليونا فلوس ديال النادي ديال الجمعيه وكنقدموا حسابات. واش الناس تمشي لرئيس المجلس البلدي، رئيس المجلس البلدي يجمع الناس يهضر معاهم يأطرهم؟ ماشي معقول. ويعطينا 20 مليون في 100 مليون لسنتين متتاليتين. وراه كان يجي عندي السيبيوي عاودوا لي السيبيوي الله يذكرو بخير يقول لي السي الحمامي جلس معايا ندير مع الكونطرا غادي دير نتائج نعطيك الفلوس. عرفتوا واش صرا لي انا؟ جو سوري اوتوماتيكمون سيسبوندي parce que le football c'est le fair play, le football c'est l'éthique, le football c'est la solidarité, c'est la fraternité. D'abord les résultats viennent par la suite. Voilà notre tort. ما كنعرفوش لا ريغلومونطاسيون وكنشوشوا بزاف على اللي واعي. انا ما كنبكيش على الماضي، انا خايف على المولوديه. نتمنى ان الناس تفيق من قلبها
انا خايف على المكاتب لاحقه يلحقها ما لاحقها بنا. تمنى انه كل واحد يكون في المستوى ديال المسؤوليه ديالو وتكون عنده رؤيه ويتبين يا ايها الذين امنوا اذا اتاكم فاسق بنبأ فتبينوا حتى لا تصيبوا ذلك. الرابور فينانسي اللي تقدمت به السيده العابدي المديره العامه للنادي كلمه في حق السيده العابدي. وغادي نعطي الفرصه كوميم لي جون كي فيان دو لا فيدراسيون pour dire exactement ce qu'ils pensent de ce club au niveau de la fédération, de ses dirigeants et de Madame Léa. Madame Léa a été une lumière au niveau de la fédération. Le président qu'il a nommé lui-même, sans intervention de M. Hamami, je vous le jure. Aussi, إصلاح كاع في هذا الشيء. كيقول الحمامي دا سميرة الجامعة. واش الحمامي زعما سميرة تحتاج الحمامي؟ سميرة مكونة. سميرة بصدد تحضير دكتوراه في الرياض. سميرة دوزت 4 سنين وخدمت في دي سوسيتي كبار. راجلها يمتلكوا 3 شركات. عندها تجربة كبيرة. عندها لا كوميونيكاسيون. وصلت le premier conseiller de la fédération en matière de professionnalisme. واش ما نصفقوا لها؟ واش سميرة نجدوها بهذه الكيفية؟ Je voudrais ajouter une précision. Le rapport financier اللي تقدم امام الانظار ديالكم واللي عندكم نسخه منه ما كيتضمنش غير موسم، كيتضمن موسم وكيتضمن موسمين، يتضمن شهرين اضافيين. علاش؟ لانه كان ضروري انه الفريق يتوجد، كان ضروري انه عطاو منح ديال الامضاء اللاعبين، وبالتالي عرفنا مبلغ ديال شهرين اللي صرف حتى هذه المده. هذه واحد النقطه مهمه اللي ناخذوها بعين الاعتبار. شكرا لكم. كنشكر الجميع الحضور الكريم كاملين. واللي بغينا نقولوا دابا هو السي بالهاشمي، الاخوان بالهاشمي بجوج والسي الحمامي يصالحوا يكونوا خوت. هذا هو اللي بغينا. إذا سمحتوا الإخوان التاريخ كيشهد علينا في هذا الملتقى هذا اللي التقينا فيه هذا الجمع العام المبارك. والإخوان العائلة ديال الأمسيو بما فيه الأستاذ سي محمد الهاشمي والأخ ديالو سي خالد والسي حمامي، كاع الإخوان اللي حاضرين كنشكركم. واللي نطلب هذا الشيء كله هو نديروا يد بيد ونطابقوا خدمه رسميه وانطلاقاتكم جيده، ونشوفوا في اخر السنه ان شاء الله المولوديه كتلتحق بكسوه قانون. كاين واحد السيد اللي شفناه اخيرا اللي عمل في الظل واللي ما حضرش معنا اليوم الجمع العام ديالنا، هو الاستاذ السيد محمود المختاري اللي حاول بجميع الجهودات انه يعطي المولوديه امكانيات كبيره. احنا شفنا مرات عديده اكثر من هذا الشيء هو اللي يمكن المولوديه في بدايه هذا الموسم باش اللعابه ديالها يلتحقوا بالتدريب ويمشوا يلعبوا المقابلات، بعدا تسلموا لهم منح امضاء ديال العقاب ديالهم. بهذه المناسبه نشكروه شكرا جزيلا. ما تقدروش تصوروا بانه في هذه اللحظه هذه بالذات يعني بكل صراحه
كان كل واحد كيعرف بأنه الوقت ديال كل واحد وصل. وانا كنعرف انا بارمي ملي كنعرف بالمسي الحمامي ما كان كيتسنى غير الفرصه باش يكمل الموندا ديالو، ما بغاش يخلي الفريق تخبط في المشاكل. ديجا هو دوزيام ديفيزيون إليت وغادي يكون لي زاماتور كيتسناو، ولكن يحاول كيلكو سوا لي سيركونستونس يعني كابس مزيان في الحياه ديالو. ولا كان كيتكلم دابا وكان واحد اخر نقدر ندخل عليه باش نوصل، ولكن بكل صراحه سي هيومان دون ليتر هيومان ماشي ليتر هيومان، لانه الانسان داكشي كاع اللي عانى اليوم جاتو الفرصه باش على الاقل هذه دائره صحيه عندنا والحمد لله، باش كل واحد كيقول اللي عنده خصو يقول باش على الاقل كيصفي الضمير ديالو. وحنا كلنا عشنا ماشي دابا السي الحمامي دابا على ما قال بانه اللي تغيبي ان تيرم دو سون موندا وماشي ديميسيونير، العمل ديالو الديري اللي معطي العمل ديالو الحق الوقت ديالو. دونك لا داعي الاخوان باش نحكوا هذه المسائل كلها كاع فهمتيني. والاخوان اللي كنعرف بوجاده لو ام سي او راه ماشي فريق ديال لي زوجتي، راه سي ان باتريمون ناسيونال، راه باتريمون ناسيونال بكل معنى الكلمه. الرويوم دو ماروكا كلهم كيحبوا هذاك، ولا سيما ديال عشنا وهو ملي كيهود الدار كيلعب امام الملايين ديال امام لي سونتين دو سبيكتاتور اللي كيتفرجوا في الام سي او مع الرجاء ولا مع الوقت وكيتشوفوا. ما كاينش شي فريق، ما كاينش شي واحد ما كيسبقش على شاك اكسيون شاك اكسيون ديفلوبي بار الام سي او بار لي سبيكتاتور اللي حاضرين. ما كيعتبروش بين المره لعب الوداد مع فريق اسمه كيعرفوا لعب الارقام ديال المغرب. دونك الاخوان اللي طلبوا منهم الغياب انا ما وليت نقول لكم بانه الحق الوقت هذه الفعاليات لا تونسيون كي تاكورد هاد لاسومبلي هاد الفعاليات عيب وعار مولية وجده ما تكونش هي نادي ديال اللي كان يحافظ على التاريخ ديالو، يحافظ على التاريخ عريق اللي ما كاينش اللي كان كيتكلم في المولية الوجديه. اللعابه اللي عرفنا واللي دازوا المولوديه يعني بكل صراحه يعني ما كيتخيلش في الدين ديال اي واحد فينا. ولكن ملي نحكوا هذا الحل هذا سمح الله سماحت ما بارتو هذا هو لونفيرونمون ديالنا، الفو لو دير فهمتيني. ولكن الحمد لله ملي كتشوف الناس في هذا المستوى ديالكم نتوما واللي كيلكو سوا لا بيرسون حتى اللي غادي تطلع يعني نتمنى لها التوفيق بكل صدق. حيت قبل ما نجي هنايا كلمني الرئيس ديال الجامعه الملكيه المغرب والقائم سي علي الفاسيفيري وطلب مني باش نبلغ بامانه يعني الاهتمام كبير اللي كيسموا هذا الفريق هذا اللي على الكثير. ولكن الحمد لله كاينين رجال وراه وهما نتوما كاينين الناس اللي ادوا الواجب ديالهم، هما هاد الناس اللي كتشوفوا قدامهم كيلكو سوا لي سيركونستونس. ولكن الوقت التاريخ غادي يشهد على كل واحد. ليسونسيال ان طونك فيدراسيون la seule équipe qui s'est permis de présenter un document, un dossier de club pour l'octroi de la licence professionnelle, هو le MCO. وكنقولوا كيفتخروا بها. ولو MCO بكل صراحه لورغان دو بريمير انستونس لو بي اللي تعينات باش يديروا ان كونترول جينيرال au niveau de tout le royaume du Maroc. يعني la seule personne qui a été désignée par le président de la fédération وهي السيده سميره. pour le dire انا بالنسبه لي c'est une fierté pour la femme هذا ما كندير الاولى هذا pour la femme. وثانيا c'est une fierté pour la ville d'Oujda parce que ما نقولوش بانه رجال احتفلوا بالجوائز. الحمد لله كاينين une personne qui gère tout un club وثاني اسمه هذا كان نجيب لكم ولا تخبروا. ولكن الحمد لله كتبان الحق مع الحق كتبان. والسي الحمامي اللي تكلم دابا ماشي كيطعن بالبلاصي يعني هذه حاله مر بها كيما يقدر يمر بها كل واحد فينا. ولكن الحمد لله ملي كيلحق الامور ابونبور وكيعرف بين الام سي او كانوا خاصين على مويان يفوت دو مويان اوني بوريان غير مويان. ولكن الحمد لله لو كوتي دو فولي ادمينستراتيف فينونسي راه كنقول بالما جدي في كيكون كيقول لي راه كاين العكس. La saison dernière, 4 clubs qui ont reçu des millions ont failli être retrogradés de la division inférieure. C'est de la deuxième division. 4 clubs, mais non pas des moindres, il y a une plus. Voilà qui le MCO ou le FOCAB, ils attendaient leur moment. Voilà qui jusqu'à la dernière minute, grâce à la délai apparu au niveau de la situation, ils ont pu régulariser la situation. وكانت مشكله بلاصتها حتى نتمنى كل امين باش على الاقل غير باعتبار هذه الاخوان والمدينه كامله والكلمه الاشياء اللي كتغيب عليكم على الاقل ترجع للمكان ديالها. انا جو في غير دير اللي كنطلبوا هو على الاقل اون دوا روند هوماج لهذا السيد هذا اللي قدامي اللي بكل صراحه
الى ساكريفي سافي اونيكمون بور سا وكيقول ما كاين حتى مشكل. دابا الحق الوقت ديالو اون سويتري اسكو داك الانسان اللي غادي يطلع دابا اللي غادي يكون نتمنى ليه التوفيق كيف ما كانت نوعيه الانسان، ولكن راه مسؤوليه كبيره. والحمد لله الا كان السي الحمامي هو سيلي كي بلوكي لا سيتياسيون ديال المسيو، السي الحمامي الحق المهزه ديالو هو كيطلب المسامحه من كل جميع الاخوان من قريب ولا من بعيد، باسكو ملي كيدوز كيتشرب الشاي ديال سواء كان جو ولدي مثلا باسكو كيعتبر راسي بحال ابن المدينه. جيت بكري هنايا وكنشوف وكنتسارى وكنضرب القهوه وكنشوف ديجا انا عباد الله سو جو ولدي اونيتمون باسكو سو ني با لي زابير سو ني با باسكو انا جو سو اونتري بور فيي على لا ريغولاريتي ديال لاسومبلي جينيرال او ريغلومون ديال انستوريزم او زاديرو با بليس. ولكن فاتوني باش نقول بانه ملي كنشوف ديجا ديجا ما عندهمش كان 16 ans 17 ans كيسبوا بالناس. سي سا فو دير كوا غدا سي الحمامي غدا اصلاح سمو دونك يسلب هذا الصوت، وهذا على حساب هذا اللي كنطلبوا هو اغيطون هذه المسائل كلها كاع جزاكم بخير بور لو بيان ديال هاد الناس اللي جدا. راه كاين بعض الناس اللي عندهم دي زون اجي اللي سنيفتو ودوما كيتكلموا على هذا الطريق هذا اللي رجع هذه المساله هذه كلها. الحمد لله راه كاين مازال خير البلاد، وبكل صراحه راه يعني كنتمنى على هذا الشغل نخرجوا بنتيجه اللي غادي تهنينا ويكون لو بري دو كوراج ديال لو بري دو كوراج. الفريق موجود كاين ديجا اللي خاصهم الوقت ماشي وقت كبير، الوقت غير الانسان يبقاو هاني بالضمير ديالو ما يكونوش بيرتوبي. اذا كانوا غادي يكونوا لي مويان راه البروبليم يغيزولي ب 36%. ولكن هادو الوليدات هادو خصكم تعالجوا على الاقل فقاسي الا كانوا لعبه سوبريسيون راه ما عمرهم غادي يوصلوا للنتيجه. ولكن بكم انتم الاخوان بالجمهور اللي كيتفرج الى ان كلوب ضيع ماتش ولا ضيع جوج، ولكن فين غابا سو اترابي ويشد الطريق ديالو الصحيح. وهذه هي سنه الحياه اللي كنطلب. الله يجازيكم بخير. هذا الجمع دابا كيتبين بانه لي جون ايكوت افيك اتونتيفمون المسائل اللي كيتقال بالمنصه، ولكن اللي كنطلب بانه تكونوا لي بريزانتيرلوكيتور اوبري ديال الشارع عباد الله، باسكو بركه عندهم الصناعه كله بركه، باسكو يعني تعطات فرصه اللي فاهم واللي ما فاهمش. نقولها بكل صراحه اللي فاهم واللي ما فاهمش تعطات الفرصه باش يبدا يشتم واحد الفريق اللي عارف غير الاسم ديالو لا يسيبو كيحبس الانسان ما ندخلوش يغلطوا. دونك اللي كاين هادشي جو ميكسكوز دابور زعما افونسي زعما دخل شي حوايج زعما الاسم هذاك، ولكن كان من حقي انا راه كنت مريض بالخاطر ديالي وتمنيت باش على الاقل هذا المجال ديالي ومعكم انتم بالضبط ديالكم انتم نحاولوا يتحل هذا المشكل بصفه نهائيه وسنه الحياه هي هذه. دونك بالنسبه لنا الانسان كيكون راه كيمشي، ولكن على الاقل تبقى الخواطر تلقاو بالشارع ديالكم يبقى السحب يبقاو الاخوان كلهم كاع وراه ما كيحكمش شيء. ليسونسيال سيكو ليسبان النتيجه والنتيجه اللي كتعمل كبير وهو انطلاق الفعلي ديال المولوديه الوجده اللي على الاقل حتى هذوك الناس اللي كيشوفوا بانهم راه كاينين ناس كاينين دي ساج اللي كيحاولوا يبنيو النور ديالي ماشي كاين اللي كيريق واللي غادي نقول سو كو جافي دي سو كو جي سافي سو كو يعني قلت بكل صراحه وما بغيتش بكل صراحه ما بغيتش في هذا الظرف نضيعوا هذه الفرصه اللي معطيها باسكو سي ليستوار سي ليستوار. جو فودري كو بكل صراحه كل واحد فيكم راه عنده راه لي ماجوري فاكسين، كل واحد فيكم كيعرف اشنو هو كيسكيلاتو. المهم هو لي زاتيرو وزيت لي فيتور ريسبونسابل دو كلوب وزيت لي فيتور ريسبونسابل دو كلوب، ولكن يكون دون ان كادر اديكوا بور جيري بيان اسمو الكلوب ويكون الحوار لا كونسيرتاسيون بين لو كوميتي ولا لي زاتيرو ويكون ان بروغرام بيان ديفيني مع السيد اللي غادي يجي نتمناو ليه كل التوفيق باش تعاونوا فهمتيني وراه غادي يكون الخير باش الحياه هو وعلى ايقاع تصفيقات الحاضرين غادر محمد الحمامي المنصه، غادر الرئاسه، وطبعا معه غادرت سميرة عبدي وإن غدا لناظره القريب.